ما هي الفوائد التي ستجنيها عند قطعك لتناول السكر، وكيف ستكون ردة فعل جسمك على هذا الشيء. مرحبا متابعينا الاعزاء ومشاهدي الجدد، معكم الدكتور فراس العلي، وحييكم بينما كنتم على قناتكم الطبية. بدون مقدمات طويلة، في الحلقتين الماضيتين تكلمت عن السكر. في احدى الحلقات تكلمت عن تحذير مهم جدا لجميع مرضى السكري، يمكنكم متابعة هذا الفيديو على الرابط هنا. وفي الحلقة السابقة تكلمت عن تجربتي لقطعي لتناول السكر لمدة سنة بطريقة سهلة وصحية وبدون معاناة وبطريقة تدريجية، يمكنكم متابعة هذا الفيديو أيضا على الرابط هنا. ما هي ردة فعل جسمك على قطعك لتناول السكر بطريقة نهائية؟ تعود جسمنا على تناول السكر لسنوات طويلة جدا، فعند قطعك لتناول السكر سوف تتعرض للأعراض التالية. أول شيء الصداع، وجع الرأس، تحس أن رأسك يوجعك في مناطق مختلفة. هذا الشيء طبعا سوف تتعرض له في أول 3 أيام، يعني ما بين 3 أيام إلى أسبوعين. الأعراض هي وجع الرأس، الخمول، فقدان الطاقة. ليش فقدان الطاقة؟ لأنك كنت تحصل على طاقة سريعة جدا عن طريق تناولك للسكر. فقدانك للطاقة، التعب، الكسل، الخمول، لا يوجد نشاط، لا يوجد حافز لإتمام الأعمال كما في الفترة قبل قطعك لتناول السكر. جميع هذه الأمور تكون مؤقتة. طبعا من الناحية النفسية تكون عندك العصبية، المزاجية، حتى بعض الناس يعني حتى تؤدي بهم إلى شيء من الاكتئاب. هذه الأمور تكون كما ذكرت مؤقتة وتزول بإذن الله تعالى. أنا تعرضت لمثل هذه الأعراض أول أسبوع، كان أوكي، الأمور كلها طيبة، ولكن بعد الأسبوع الأول تعرضت لمثل هذه أسميها الثورة العكسية، ولكن تغلبت عليها. يوجد فيديو يمكنكم متابعته على القناة في قسم السكر، موجود على القناة. اليوم خلينا نتكلم أيضا عن الفوائد التي سوف يجنيها جسمك عند توقفك لتناول السكر. أول شيء عندك صحة القلب. القلب تزداد صحته وتخفف من أخطار إصابتك بالأمراض القلبية عن طريق تخفيف الضغط. عند تخفيفك للضغط هذا الشيء يساعد على تحسين الدورة الدموية، تخفيف لزوجة الدم، وصول الدم بكميات كبيرة محمل بالأكسجين لجميع أجهزة الجسم. هذه الأمور كلها تساعد على تحسين الصحة وتقليل الالتهابات بشكل عام في جسمنا. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية عندنا هو زيادة الطاقة. تحس أنه عندك طاقة، عندك حافز للعمل، عندك قوة. هذه الأمور كلها تحس بها في الفترات الأولى من طبعا بعد أسبوعين أو أكثر من قطعك لتناول السكر. يعني بعد أول شهر تحس أنه عندك طاقة جيدة وممتازة ما كنت تشعر بها من القبل. ثاني شيء بالنسبة لإخواننا الطلاب والطالبات، أخواتي الطالبات أيضا وبناتنا، أنه أنتم تشكون من قلة التركيز، التعب، الدوخة. هاي الأمور كلها هذه أيضا بسبب تناولنا لكميات كبيرة من السكر. عند قطعك لتناول السكر يزيد التركيز، قوة الحفظ تزيد عندك. ليش؟ الدورة الدموية تتحرك أكثر، يوصلك أكسجين للمخ، فتصير تلقط المعلومة وتحطها بمخك وتركز عليها. هذا الشيء أيضا حافز جدا جيد. من الناحية النفسية كما ذكرت، تزيل العصبية المزاجية، تختفي، تحس بالهدوء، تحس بأنك إنسان مسالم حباب، مو عدواني. تزيل هذه العدوانية، لأن هذه الأمور كلها تنطيها أيضا تناولنا الكبير للسكر. نتكلم عن تحسين البشرة والتجاعيد والحبوب. هذه الأمور كلها أيضا يساعد قطعنا لتناول السكر من تحسين صحة الجلد والبشرة. طبعا خلينا نتكلم عن الخمول. كما ذكرت تزيد طاقتك، تخفف من الخمول وتحسن من نشاطك. ونتكلم أيضا عن تخفيف الوزن. من تجربتي أن السكر طبعا يلعب دور في تخفيف الوزن، ولكن أخواني الكرام من هذه التجربة الواقعية السكر ليس المنتج الأول المتهم بزيادة الوزن. من وجهة نظري السكر ليس أخطر برودكت أو أخطر منتج على صحة الإنسان،
ومن ناحية زيادة الوزن يوجد منتجات أخرى أكثر خطورة، مو بس لزيادة الوزن ولكن لصحتنا بشكل عام، نتحدث عنها بالحلقات القادمة. لذلك اشترك بالقناة وفعل الجرس ووضع اللايك الجميل، لا تبخل على القناة لكي تصلك جميع هذه المنشورات وتعم الفائدة. طبعا خلينا نتكلم عن يوجد دراسات إخواني الكرام تتكلم عن خفض استهلاك السكر يقلل من خطر الإصابة بالاكتئاب ويحسن الصحة العقلية بفضل تقليل الالتهابات المرتبطة بالنظام الغذائي. العقل يتحرر من أسر السكر، لأن السكر إخواني الكرام إدمان السكر هذا شيء يعني ينطي مفعول سيء جدا على صحتنا وخاصة النفسية والعقلية. العقل ما يحب السكر بكميات كبيرة، وخاصة السكر لأنه هو ينطي طاقة سريعة وبعدها تختفي هذه الطاقة. ولكن وركز كما ذكرت في الحلقات السابقة أنه يجب أن يكون قطعك لتناول السكر بشكل تدريجي، وأن نتعامل مع السكر كمنتج مثل تعاملنا مع الأدوية والهرمونات، يجب أن نقطعها ونتخلص منها بشكل تدريجي. ولا تردوا على الناس اللي يقول لك اقطع الخبز، اقطع السكر، اقطع جميع المواد الغذائية السيئة بشكل مباشر، وبنفس الوقت ما راح تتحمل لا جهازك العصبي لا نفسيتك لا جميع هذه الأمور. ولذلك يجب أن نقطع هذه المنتجات بشكل منفرد، يعني ما يكونوا مجتمعين مع بعض، لأن في الاتحاد قوة. ولذلك يجب أن نقوم بتفتيت هذه القوة عن طريق قطعنا لمنتج منتج، يعني ستيب باي ستيب، خطوة بخطوة. بهذا نصل إلى غايتنا وتجديد طاقتنا وصحتنا. وإلى الحلقات القادمة، أحبكم بالله وإلى اللقاء.